تاعنا ما مشاش، ما دارت مليح. يا خويا محسن، مقابله هما ديال مقابله هذوما les deux nations هذوما qualifiés. هذا هو الملخص تاعها، انهم هذوما زوز المنتخبات هذوما، الفريق الوطني الجزائري والفريق الغيني، منتخب كيما نقولوا تكاليفاو. هاي لعبه باينه.